अस्सलामुअलैकुम। आज हम आयत नंबर 113 से लेकर 117 तक, बल्कि 117 भी आधा पढ़ेंगे यहाँ तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ वमन अज़लमु मिम्मन मनअ مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما, इस पर कड़ा भी है और मद भी है तो थोड़ा सा लंबा करना होगा। وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية وقف آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت। चलो दोस्तों रवांगी से पढ़ते हैं। ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت। अगर सबक समझा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।